100000. ما والو في جيبك؟ والله والو والو. علاش انا عباك بلي نحكمي فيك. ياك على بالك بلي انا خاطئ. اسمع، عشية كاين السهرة في هيلتون، وجد روحك كيما العادة هكذا. اه يخلص فيها. صح. حمزة، ça va حبيبي؟ لاباس والله الحمد لله. ياك تشوف يا اخو، والله كل صباح ربي نحوس على خدمة ومازال ما لقينا، يا على بالك زين كيفاش يا كيفاش ما لقيتش كاع؟ مازال يا اخو، والله مازال يا اخو. قالوا لي كاين واحد الحانوت خدام، رحت ليه خدم طفله يا اخو، على بالك زاير يا بلادنا يا اخو باش تسمى. والله راني، والله غير راك تشوف يا اخو، يا ربي والله خلاص. كما بالك يا اخو، قول لي يا اخو، والله قول لي. شوف يا اخو، هادي يا اخو. الو يما، الو. oui، والله غير يا يما، والله ما نسيتك يا يما، والله غير صباح نحوس على خدمة. والدواء هذاك جابوا لك دواء؟ مازال ما جابوه لك. انا والله قال لي يا اخو جيبوه له. معليش يا يما، يا يما ادعي لي نلقى خدمة، والله غير نرفدك يا يما. ياك على بالك بحالتي، على بالك يا يما. صح يا يما صح، ما نطولش صح. واش الدواء هذا يوسف؟ ما قلتليش عليه. واحد الدواء تاع العظم يا اخو، تاعك على بالك عاد زيما ملي كون صاير تخدم علينا يا اخو، ما يتوفى الشيخ يا والله ما علمتنا نطلبوا ولا نمدوا يدينا يا. هذه الكلمة ما تنسيش تعاودها يا يوسف، حنا jamais تعلمينا كيف كيف، jamais تعلمينا باش نمدو يدينا. ان شاء الله يا اخو، ان شاء الله ما نشوفوا نوصلوا يدينا. شوف، كاين خاوتنا contact فيهم غدوه ان شاء الله في فرنسا، والخدمة ان شاء الله ما تخصكش كاع راس، السمانه الجاية نعيط لك. ان شاء الله خويا فيها خير يا اخو، ما ندوش. فيها خير. ايه يا خويا العزيز. السلام عليكم، هدية dédicace لعمي الياس، وهاد الفيديو حطينا غير plaisir برك باش نبينوا باللي الزوالي ما يطلبش وما يمدش يده. خاوتي، كان معاكم ماكيجي حمزة عماد ويوسف إيريك. سلام. سلام. What was it? What?